الرجيم أو كلمات طيبة بنعطاك لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادة ماني قوي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد ماني بزرقي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سلام كلمة توحيد من يكره لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيد الخير وعلى كل شيء قدير تنسم كلمة أستغفر الله توبة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو تارك سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت علام الغيوب وستر القلوب وأخفى الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان كل ما الذي كفر ونكفر سنجات أنا وإني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به واستغفرك لما لا أعلم تبت عنه واتبعت من الكفر والشرك والكذب والبدعة والانت والعيش والبطال ومعاصي كل أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله